يوسف الشعيبي في مدينة ايت ملول. هذه الحرفة هذه كنت بديتها في 2006. كنت في الاول بديت بالناحيه ديال الجلود، تنقاد لباسي للدراري في ال défilé. شوية تطورات القضية ولينا تنقادوا الاقنعة ديال بيلمون بيدمون، وهاد التطورات هذه كنا تنديروها من بكري في القديم في مدينة ايت ملول، وفي نفس الوقت تنشاركوا في المهرجانات اللي تيكونوا في مدينة إنزكان الدشيره. صناعة الاقنعة كنا واحد العام كنا عندنا واحد المشاركة في 2012 في مدينة الدشيره، عيطوا علينا على حساب باش نشاركوا المشاركات ديال ايت ملول في المدينة داخل تماك، ولاحوا علينا واحد الفكرة قال لك باش تدخلوا بواحد الديكور اللي هو ديال الاقنعة. هي فاش اجتهدت داك الساعة جبت المسال الكرتون والمسال واجتهدت في المسال اللي هي الديكورات، صافي من تماك تعلمت الاقنعة، من تماك وليت تنقادهم. بان القناع واحد تيطلع بثلاثة ديال الجلود، وتاخذ لنا تقريبا شي ساعتين ديال ساعتين حتى ساعتين ونص ديال الوقت باش يتقاد. لنا تقريبا تطلع لنا ب 400 درهم حتى 500 درهم كل قناع واحد. دابا المشكل اللي تتلاقى اغلبية ديال الدراري فاش ما يمشوا يتلاحوا لهذا ال domaine هذا ديال الاقنعة وديال الصباغه، اغلبية ديالهم ديال الدراري ما تيسولوش ما تيبحثوش على حساب الناس اللي هما اصلا تيقادوا هاد الاقنعة. هذا هو المشكل الوحيد اللي تيخليهم هكاك ما تيقادوش هاد الاقنعة هادو. انا اغلبية تنشارك في المهرجان اللي تيكون في ايت ملول، وتنشارك بزاف في المهرجان بين دشيره وإنزكان. اغلبية دابا ديال الدراري كانوا في الاول ما تيكونوش هاد الصباغه ديال الجلود، تيكونوا داك الساعة جلود عاديين. حنا بينا جينا باش نقدموا لهم واحد الحاجة اللي عمرها ما كانت، جينا تنصبغوا الجلد تنصبغوه باش تكون شي حاجة اللي عمرها ما كانت، باش بنادم تيشوفوها في المظاهر وهادشي تتبان لهم واحد الحاجة ممتعة وتتكون زينة.